السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوة الكرام، ويومكم سعيد. إن شاء الله تكونوا كلكم بخير ومهنيين. في هذا الفيديو كما على بالكم البارح تم التطبيع ما بين المروك وإسرائيل والإعلان عنه رسميا، واحتراف ترامب الرئيس الأمريكي الذي انتهت صلاحيته بسيادة المروك على الصحراء الغربية، وخروج ممثل هيئة الأمم المتحدة وضرب احتراف ترامب عرض الحائط، وإعلان هيئة الأمم المتحدة على أنها يعني قرارها فيما يخص قضية الصحراء الغربية لن يغير باحتراف ترامب بسيادة المروك على الصحراء الغربية. يعني احتراف ترامب لا يضيف إلى ملف الصحراء الغربية شيء، لأن قضية الصحراء الغربية هي قضية دولة محتلة، وهي آخر دولة محتلة في إفريقيا، ويتم دراسة هذا الملف في هيئة الأمم المتحدة، واحتراف ترامب لن يغير في الأمر شيء. يعني خرجت البارح هيئة الأمم المتحدة وأصدرت قرارها من جديد، ولا أعلنت ردها على احتراف ترامب بالصوت والصورة عن طريق السكرتير العام لهيئة الأمم المتحدة. ونوري لكم من بعد يعني مصادر التي يعني تتحدث في الموضوع، جريدة إسرائيلية وجريدة مروكية وجرائد فرنسية وعالمية تتحدث عن رأي هيئة الأمم المتحدة الذي لا يأخذ احتراف ترامب بعين الاعتبار، ويصنف ملف الصحراء الغربية دائما كملف لدولة محتلة يحل عن طريق الاستفتاء وتقرير المصير. وهذا شيء رائع لصالح الإخوة الصحراويين، وهنيئا للمراركة، هنيئا لهم بمسألة التطبيع مع إسرائيل. نقرأ لكم التقرير الذي يتحدث عن منذ متى كانت تدرس مسألة التطبيع ومسألة احتراف أمريكا بسيادة المروك على الصحراء الغربية منذ عام 2017، واللقاءات تجري في السرية لحد اليوم، لحد الإعلان عن التطبيع. هذا الموقع هو ليس موقع عربي كما راكم تشوفوا. نخلي لكم الرابط من بعد باش تدخلوا في السيت وتقراوا، اللي حب يقرا ولا حب ينشر المعلومة. Donc voilà, je vais vous lire l'article. Comment Netanyahou a poussé Trump à reconnaître la souveraineté du Maroc sur le Sahara occidental. كيف قام نتنياهو بدفع الرئيس الأمريكي ترامب الذي انتهت صلاحيته إلى الاحتراف بالسيادة المروكية على الصحراء الغربية. Selon la chaîne israélienne Channel 13, le Premier ministre israélien aurait tenté plusieurs fois en 2019 de faire avancer un accord tripartite entre Israël, les États-Unis et le Maroc. يعني القناة رقم 13 الإسرائيلية تقول بأن الوزير الأول الإسرائيلي بنيامين نتنياهو حاول في العديد من المرات في عام 2019 تقديم اتفاق ما بين إسرائيل وأمريكا والمروك بالصحراء الغربية بكون غريبية، وإقامة مشروع تطبيع ما بين المروك وإسرائيل كما راكم تشوفوا. نصر بوريطة مع مايك بومبيو. Le secrétaire d'État Mike Pompeo et le chef de la diplomatie marocaine Nasser Bourita à Rabat le 5 décembre 2019. AFP. Donc, ماذا يقول التقرير؟ Israël aurait fait pression sur les États-Unis pour qu'ils reconnaissent la souveraineté marocaine contestée sur la région du Sahara occidental. En échange, Rabat s'engagerait à normaliser ses relations avec Israël, a rapporté la chaîne israélienne Channel 13. قال لك إسرائيل قامت بالضغط على الولايات المتحدة الأمريكية لتحترف بسيادة المروك على الصحراء الغربية، والتي يعني لم يتم الموافقة عليها من قبل sur la région du Sahara occidental. مقابل ذلك الرباط تقوم بالتطبيع مع إسرائيل بعلاقة في العلاقات الدبلوماسية. أغابورتي يعني تم نقل هذا الأخبار عن القناة الإسرائيلية رقم 13.
Le Premier ministre Benjamin Netanyahou aurait donc tenté de faire avancer cet accord tripartite plusieurs fois au cours de l'année écoulée, après avoir entamé des pourparlers avec des responsables marocains et américains à la suite de son discours lors d'une réunion de l'Assemblée générale des Nations unies en septembre 2018. قال لك الوزير الأول بنيامين نتنياهو حاول في العديد من المرات تقديم الاتفاق ما بين الثلاث دول، يعني في السنة الماضية إيكولي لاني إيكولي 2019، يعني تحدث مع المسؤولين إلى غير ذلك. في 2018, Netanyahou aurait même secrètement rencontré le ministre marocain des Affaires étrangères Nasser Bourita pour discuter de cette proposition. نتنياهو تقابل مع نصر بوريطة في سرية للتشاور في هذا العرض، ولكن الأمر لم يكن بسرية لأن محتز مطر قام بالتحدث عن هذا الموضوع، يعني وتم التقاط صور ومحادثات ما على باليش كيفاش عن طريق ما على باليش كيفاش، ولكن تم فضح هذا اللقاء السري الذي تم ما بين نصر بوريطة وبنيامين نتنياهو. لم يكن في السرية لأنه تم فضحه في 2018. Netanyahou, voilà. Officiellement, le Maroc n'entretient pas de liens diplomatiques avec Israël. Des liens ont été formellement établis en 1993 après la signature de l'accord d'Oslo, puis rompus après la deuxième intifada en 2000. يعني كانت ما بينهم على دبلوماسية مع إسرائيل. officiellement le Maroc n'entretient pas، ما كانتش بين علاقات دبلوماسية مع إسرائيل، ولكن كانت فيه هناك روابط يعني بدأت في 1993 بعد الإمضاء على اتفاق أوسلو. بعد ذلك تم قطع ذلك بعد الانتفاضة الثانية في سنة 2000. 2017, Mohamed Is avait dénoncé dans une lettre adressée à Antonio Guterres, secrétaire général de l'État d'Israël, à Jérusalem, en violation flagrante des décisions de la légalité internationale. يعني في 2000 محمد السادس قام في بعث رسالة إلى أنطونيو غوتيريس الأمين العام لهيئة الأمم المتحدة يتكلم عن السياسة الغير مقبولة لإسرائيل في خرق حقوق الإنسان يعني بالنسبة للفلسطينيين. Selon Chanel 13, s'y arrive Elbaz, un homme d'affaires juif marocain qui aurait été responsable de l'organisation de la réunion. Ce magnat de l'agroalimentaire serait proche du gendre du président américain Donald Trump, Jared Kushner, qu'il a rencontré en 2019 lors de sa visite. يعني يتحدث عن ملاقاة نسيب دونالد ترامب جارد كوشنر اللي تلقى بنصر بوريطة في 2019. دائما يتحدثوا حول الملف نتاع التطبيع وملف الاحتراف بمغربية الصحراء الغربية. Les responsables israéliens 13 que la proposition de Netanyahou était avantageuse pour toutes les parties. Israël ajouterait ainsi un autre État à sa liste de pays avec lesquels les relations ont été normalisées. يعني إسرائيل تنقل إلى 13 بأن مشروع يعني ولا عرض نتنياهو كان مفيد يعني لجميع كيفاش نقولوا الجهات طبعا لبتي. إسرائيل يضيف أيضا بأن هذا يضيف دولة أخرى إلى يعني الدول التي قامت بالتطبيع مع إسرائيل. Le roi du Maroc signé reconnaître la souveraineté de Rabat, Sahara occidental, et Trump serait considéré comme le champion des relations arabo-israéliennes. يعني قال لك محمد السادس يرى بأن أمريكا تحترف بالرباط بسيادة الرباط على الصحراء الغربية، وأن الرئيس الأمريكي الذي انتهت صلاحيته أعيد دائما انتهت صلاحيته يحتر كبطل في العلاقات العربية الإسرائيلية. إلا أن ترامب يعني مثل ما دار مع البحر، مثل ما دار مع أبو ظبي، مثل ما دار مع إمارة أبو ظبي. Trump il a conclu ce qu'il avait à faire. Trump il est intelligent, Israël est intelligente, Netanyahou il est trop intelligent، العرب هما اللي تحشرهم. je vais vous dire pour لما تم التطبيع ما بين إسرائيل وأبو ظبي، أبو ظبي قالت بأننا نطبع لأن إسرائيل ستضيف ضم الأراضي اللي في الغربية. خرج نتنياهو بعد التطبيع وقال je l'ai pas annulé، وكان الأمر ممكن أخرى إلى الضفة الغربية إلى إسرائيل، بس راهم خايفين من جو بايدن غير يدخل يعني يبدا كيفاش نقولوا حنا يمارس المهام الرئاسيه تاعو جو بايدن مع ومع شعب الايغو ومع اليمن ومع الدول المحتله. جو بايدن ماهوش كيما ترامب،
ولا الإسرائيليين راهم خايفين من جو بايدن مثل السعوديين مثل الإماراتيين، لأن جو بايدن سيعاقبهم في العديد من المسائل. لذلك إسرائيل تسرعت بالضغط على المغربيين المهام، ولكن هيئة الأمم المتحدة خرجت وقالت بأن ذلك لا يغير في الأمر شيء. ملف الصحراء الغربية سيبقى ملف أرض محتلة، والاحتراف لن يغير في الموضوع شيئا. وتم تطبيع كما دارت مع المروك، يعني قالوا لهم بأن سنحترف باتاتي باتاتا، وفي النهاية هيئة الأمم المتحدة elle a rendu son mot, son dernier mot. قالت non, même si vous normalisez les relations entre Israël et le Maroc, ça ne changera rien par rapport au dossier du Sahara occidental. وهذا خبر جد مفرح. Voilà. نهنئ إخواننا الصحراويين، أنتم الفائزين مش voilà. المهم, Channel 13 a également rapporté que, alors que l'ancien conseiller à la sécurité nationale de Donald Trump, John Bolton, était fermement opposé à cet accord après son départ en septembre, Netanyahou aurait à nouveau sous la question avec le secrétaire d'État Mike Pompeo, mais la mise en blanche n'avait à l'époque pas accepté le compromis. يعني كاين واحد الشخص لو كونسيي يعني المستشار نتاع لا سيكوريتي ناسيونال تاع ترامب جون بولتون كان رافض هذا المشروع. وبعد خروجه يمكن على غوتخات في سبتمبر الأخير، يعني نتنياهو عاود من جديد طرح السؤال على لو سكرتير مايك بومبيو باش وعلى البيت الأبيض، يعني باش يعاودوا يدرسوا المشروع، وتمت دراسته إلا أنه لم يغير في ملف الصحراء الغربية شيء. Bon, قبل ما يطفى لي l'ordinateur parce qu'il va s'éteindre, je ne sais pas si je pourrais le mettre le chargeur, c'est pas grave. نحاول فقط l'opposition، فقط يعني ننوه على l'opposition ونعطي لكم من جريدة يعني إسرائيلية، فقط يعني نبرد للمراركة. نعطي لهم من جريدة إسرائيلية بأن الاتفاق لن يغير في ملف الصحراء الغربية شيء، باحتراف من جريدة إسرائيلية. وجميع الجرائد العالمية يعني حتى الجرائد الفرنسية خرجت وقالت بأن تطبيع المروك مع إسرائيل لن يغير في ملف الصحراء الغربية شيء، لأن هيئة الأمم المتحدة البارح خرجت juste après la déclaration de Trump وقالت رأيها. Sahara occidental, position de l'ONU inchangée après la décision américaine. هذه فقط باش تكون في علم المراركة، لأنهم البارح داروا احتفال كبير، يعني ظنوا بأن الأمريكان ستغير الأمر، إلا أنه طبحت هنيئا لكم، ولكن ملف الصحراء الغربية سيبقى تحت سيطرة دراسة هيئة الأمم المتحدة. فوالا، هذه جريدة إسرائيلية، موقع إلكتروني إسرائيلي كما راكم تشوفوا. فوالا، تايمز أوفيس oui, Times of Israel.com timesofisrael.com. Voilà. ماذا يقول القرار؟ Le secrétaire général de l'ONU, Antonio Guterres, a inchangé يعني غير متغيرة على الصحراء في ملف الصحراء الغربية. Le secrétaire général de l'ONU, Antonio Guterres, a une position inchangée sur le Sahara occidental après la décision du président américain Donald Trump de reconnaître la souveraineté du Maroc sur ce territoire, a déclaré jeudi son propre parole Stéphane Dujarric. Voilà, هنيئا للإخوة الصحراويين، هنيئا للإخوة الصحراويين. Voilà, Guterres pense que la solution à cette question peut tout être trouvée sur la résolution du Conseil de sécurité, a ajouté le porte-parole lors de son point presse quotidien en réponse à des questions. Le message du chef de l'ONU aux deux parties est d'éviter toute action qui pourrait aggraver encore une situation tendue, a aussi fait savoir Stéphane Dujarric à propos des échanges de tirs depuis près d'un mois entre le Maroc et le Front Polisario. Voilà. يعني هذا احتراف صريح لهيئة الأمم المتحدة بأن احتراف ترامب بسيادة على الصحراء الغربية لن يغير في الأمر ذرة، لن يغير في الأمر ذرة، وتبقى دولة محتلة وملف دولة محتلة لا يحل
إلا بالاقتراحات السابقة السلمية. وشكرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وني اللي ماهمش يتبعوني في هذه القناة، ما يشوفونيش بزاف، تقدروا تتبعوني في قناة أشبال الجزائر. راني نحط فيديوهات يعني على أشبال الجزائر، وشرحت لكم الأسباب. يعني يا ريت نجتمعوا كلنا مع بعض على قناة أشبال الجزائر. بيان سور لازم تبقاو مشتركين في هذه القناة. في حالة ما إذا يعني وقع مشكل في القناة الأخرى تعرفوني وين راني في هذه القناة، وإذا وقع مشكل في هذه القناة تلقاوني في القناة الأخرى، تبقاو مشتركين في القناة الاثنين. Voilà, et je vous souhaite une agréable journée et encore félicitations à nos frères sahraouis.